السلام عليكم. محمد طحن مركز كونيا. شوي حكينا عن الفيديو السابق انه كان عنده مي ناقصة 1.2 1.3، اما ما كان فيه مي وطقت البلاستيكي. هلا نعلمكم شلون انه تعبئة المي. لما بتكبس هي طلع 1.5، بتكبس هي الكبسة طبعا ماركة الايجا، تكبس هي الكبسة 1.5. اذا كان 1.2 اما 1.1 في من تحت تنزل هيك لتحت، في هيك حنفية صغيرة لونها سوداء، اما بتجي لون احمر، بس هي اغربية الايجا بتجي لونها سوداء. بتفتحها هيك بترخيها شوي، لما بتكبس ترجع تكبس الزر بتلاقي 1.5، بتعبيه وترجع بتسكرها من هون. اذا عبيته معك زيادة صار مثلا 2.0 او 2.1، صار ضغطه عالي، في حنفية زرقاء من هون هنا بترخيها هيك شوي تصير تنزل مي، بعدين بترجع بتسكرها، تتأكد من الضغط وترجع بالشغله. ما في يعني ما في اي اشكال. هان تبع عيار التدفئة، هي هيك تبع عيار التدفئة 50 60 مثلا، شو بدك اياها الحرارة. هاي تبع عيار مي السخنة، وهي التطفئة والتجريد، وهي عملية تصفية ريستات. هذا رقم